أنا الأديب الأدباتي غايظني حال بلدياتي وقلوب توحوح وآهاتي، لكن بلدنا سمعها تقيل. الله الله يا بدوي هات الشخاليل، شرم برم والناس غفلة، والغفلة على الأفهام قفلة، والكذب لعلع في الحفلة، وأغلب السامر مساطيل. الله الله يا بدوي دق الشخاليل، حالتنا ما تصرش إنسان، وحالنا يصعب على الغلبان، لكن يا خلق علينا لسان لو جريناه على الصلب يسيل. الله الله يا بلدي يم الشماليل، السوس نخب سقف العشة، وعظمة الغنمات هشة، عايزين صابونة ومقشة، وهات يا كنس وهات يا غسيل. الله الله يا بلدي مشوارنا طويل، هادي العبارة يا متولي، وادي الصراحة اللي تملي، توجع وتتعب وتخلي عرق الغضب زلومة فيل. الله الله يا بدوي لم الشخاليل.